Sabakarat is 7 different types of recitations. It may differ in some parts of the verses of the Quran. Whenever it differs, it is recited in different types. Hadi Ansari of Standard Folk will now present Surah Al-Qiyamah, verses 37 to 40. أيها المستمعون الكرام، أنا هادي أنصاري الطالبة في الصف الرابع الابتدائي، أقدم بين أيديكم تلاوة القرآن الكريم بقراءة سبع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يك نطفة من مني يمنى. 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 ثم كان علقة فخلق فسوى. ثم كان علقة فخلق فسوى. ثم كان علقة فخلق فسوى. فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. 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 أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. صدق الله العظيم. Oh, the moon has come, the day is done, the night has covered up the sun. I have stood so often before you to pray, but I wonder, oh Lord, tell me, what did I do today? Did I remember the words of Al-Fatiha? Did I take time to thank you for all that I have? Did I call on you to guide my way? Tell me, what did I do today? I have whispered to you as I made ruku, Subhana Rabbi al-Azim. But was my faith bright or grey? Oh Allah, tell me, what did I do today? Did I smile at my brother? Was I kind to my mother? Did I teach another something that I know? Or did my love of this world lead me astray? Tell me, what did I do today? Sami Allahu liman hamida, ربنا لك الحمد. سمع الله لمن
I bow to you with my face in the dust. Subhana Rabbi Alala. Did I turn to you and did I obey? Oh Allah, tell me what did I do today? Did I use my time? Did I use my mind? If I search my heart, what will I find? The light of your guidance is a glimmering ray. Tell me what did I do today? Oh Allah. What did I do today? What did I do today? What did I do today? Animals. They are Muslims too. So let's watch out what you do. Cruelty to them will make you lose. Say 8 standard boys in a skit. القط المحبوس. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما هذا يا عبد الرحمن؟ لما تضع القطة في الصندوق الخشبي؟ إنها قطتي أضع حيثما أشاء. لكن القط لا تعيش في الصناديق الخشبية. دعها مشانها. بل دعني أنت مشاني يا أسامة. ما الذي يدوق الحديث معنا في هذا الموضوع؟ ابتعد عني رجل وانتبه لشؤونك. حسنا ولكن هل أطعمتها؟ ماذا؟ أطعمتها؟ ولماذا أطعمها؟ تحبسها ثم تقول لماذا أطعمها؟ إنها جائعة. وما يدريك أنها جائعة؟ منذ متى وأنت تضع في هذا الصندوق؟ منذ مساء الأمس. وهل سقيتها الماء؟ لا، لم أسقيها ماء. ماذا؟ تحبس القطة منذ البارحة ولا تطعمها ولا تسقيها، ألا تخاف الله؟ وماذا فعلت حتى تقول هذا الكلام؟ قطة أعجبني لونها وشكلها فوضعتها في صندوق كي أتأملها. ماذا توجد في هذه الصندوق يا عبد الرحمن؟ لا شيء يا شيخنا، لا شيء. بل هي قط يا شيخنا وهو لم يطعمها ولم يسقيها منذ البارحة. جلس أنت يا أسامة. أريد من عبد الرحمن أن يجيب أن في هذه الصندوق قط. نعم يا شيخ، ولكن أنا لم أعذبها. هل أطعمتها وسقيتها شيء؟ لا يا شيخنا. منذ متى توجد هذه القط في الصندوق؟ منذ البارحة. إذن أنا تريد أن تدخل النار؟ ماذا؟ النار؟ لماذا يا شيخ؟ تعرف لماذا؟ لأنك لم ترحم القط، ومن لا يرحم لا يرحم. والله سبحانه وتعالى من أسمائه الرحمن والرحيم، ورسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم كان رحيما بأمة. هل تعرف ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما أن يعذب الحيوان؟ ماذا قال؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم عن امرأة فعلت مثل ما فعلت أنت. دخلت امرأة النار في هرة ربطتها ولم تطعمها ولم تدعها لتأكل من خشاش الأرض. وما هي الهرة؟ الهرة تعني القط، أي إن المرأة ربطت القط ولم تطعمها ولم تدعها تذهب لتأكل من خشاش الأرض. ولكن أنا لم أقصد أن أؤذي القطة أبدا. أنا واثق يا بني من حسن نيتك، لأنك لا تريد شرا لهذا الحيوان الضعيف، ولكن واجب أن لا تحرمه من طعامه وشرابه. من اسمك عبد الرحمن، أي عبد الله الذي يرحم جميع المخلوقات، فواجب أن تكون رحيما. والآن يا عبد الرحمن ماذا ستفعل بهذه القط؟ أولا سأسقيها بعض الماء ثم أطلقها لتذهب في حال سبيلها. أحسنت يا بني، أحسنت. وتذكروا إن رحمة خلق إسلامي أصيل. Now that you are back, let's get on track. May peace be upon you. With the Tartil recitation of Abid Zaru, Tartil is the slow recitation of the Quran, commonly known as Qirat. أيها الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا آبد زارو الطالب في مستوى السابع. أقدم بين أيديكم تلاوة القرآن الكريم برواية حفص عن عاصم الكوفي رحمه الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة